اهلا وسهلا بالحباب ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. كي كتشوفوا اليوم ان شاء الله غنشارك معكم التقليه وندير الغدا بعد ما درت لها الماء طايب وكرطتها. دابا غندوز نقطعها ونديروها تسلق. خليكم معنا، واللي زار القناة ديالنا اول مرة ما ينساش يدير الاشتراك. صافي هنا كي كتشوفوا بعد ما كملتها في التقطاع غندوز ندير لها الماء ونردها تسلق. هنا كي كتشوفوا عندي واحد جوج ديال البصلات صغار مع البصله صغيرة، درت جوجات صغيرة، غادي ندققهم صغيورين. صافي هنا بعد ما طقطقت البصله والثومه، بعد ما سلقت التقليه ديالنا غندوز ندير عليها البصله. هنا عندي الربيع، عندي شوية ديال مطيشه الحك، هنا العطريه كي كتشوفوا، خرقوم، سكنجبير، كمون، الملحة، تحميره، الابزار. هنا عندي واحد شوية ديال الشحمه، هذا داك المصران اللي كيكون كفي ديال الشحمه اللي غندوز نديرهم. هنا عندنا الزيتون والحامض. صافي هنا غنديرو الزيت. صافي غندوزو نديروه يتقلى. هنا كي كتشوفوا بعد ما قلينا التقليه ديالنا مزيان، هنا غندوزو نرويو. صافي غنرويو ونسدو عليها تطيب. ندوز نحطو الغدا ديالنا بعد ما كي كتشوفوا. بسم الله على بركة الله. ايوا هنا كي كتشوفوا هذا هو الغدا ديالنا البسيط جدا، هذا خبيزات ديال الدار، ياك كنقدموه بالصحة والراحة. ايوا الا عجبكم la vidéo كثروا لينا les likes، ايوا شاركوا الفيديو مع الاحباب والاصحاب ديالكم. الحباب ديالنا، غنشارك معكم داك واحد الفطائر اللي كيجوا صراحة كيجوا زوينين ديال دواز اتاي. كي كتشوفوا، بسم الله على بركة الله، عندي زلافه ديال الفينو اللي كنحتاجو فيهم، زلافه ديال ال force قد ال force قد الفينو. عبرتو بالزلايف، كتعبروا كلشي بالزلايف، عبرتو بالكاس، عندكم شي كاس كبير كتعبروا كلشي كتعبروه بداك الكاس. كي كتشوفوا، بسم الله على بركة الله، غادي نعدي الملحة، معلقه ديال الخميره حبيبات، عندنا معلقه ديال السنيده. صافي، كنحركوا هاد المكونات كاملين حتى يتحركوا لينا هنا مع الطحين. صافي، كندوزو نعبروا الماء، كنديروه بزلافه ديال اللي عبرنا بها الطحين. الماء يكون دافي، ما يكونش يعني سخون بزاف. بسم الله، كنحتاجو فيهم جوج زلايف ديال الماء. صافي، كنبقاو نكبو بشوية بشوية ونحركو. هاد الفطائر ما شاء الله كيجوا بحال السفنج، كيجوا زوينين. بينا النص الاخر اللي بقى ديال الماء. صافي، كنبقاو نخلطو مزيان مزيان حتى كيخلطنا داك الخليط. صافي، هنا كندوزو نديرو نخلطوه ب mixeur، او عندكم الكاس كديروه في كاس ديال ال moulinex وكطحنوه. انا هنا غندير غير الطراب، خلطو مزيان. بسم الله على بركة الله. غنبقى نطحنهم مزيان واحد 3 ديال الدقائق ولا شنو، نطحنهم مزيان باش كتخلطوا دوك المكونات مع بعضياتهم، ورجع معكم. صافي، هنا بعد ما خلطنا مزيان هنا كي كتشوفوا كندوزو نغطيو وكنخلوه واحد 10 ديال الدقائق حتى لربع ساعة، تيبان لينا خمر عاد ندوزو نخبزوه ان شاء الله. هنا كي كتشوفوا غندوزو نطلعو على الخليط ديالنا واش خمر. بسم الله على بركة الله. هانتوما كي كتشوفوا راه ما شاء الله راه خمر، ضاعف الحجم ديالو شوفوا ولا على هذا الشكل هذا، داير بحال الرغوه. هذا هو الشكل اللي بغينا. هانتوما هنا صافي غندوزو نخبزو ان شاء الله. هنا كنحتاج جوج ديال المقلات، نحتاج هاد المقله اللي صغيرة ونحتاج هاد المقله اللي كبيرة شوية. عندي زليفه فيها الزيت، كندهنوها بشوية ديال الزيت. كندوزو بسم الله على بركة الله. صافي، هنا كندوزو نقلبوها في هاد المقله الكبيرة كي كتشوفوا. كنعاودو ندهنو المقله شوية، كنهزو واحد المغرفه. علاش اختاريت انا هاد المقله الصغيرة؟ باش كتحدد ليا داك الحجم ديالهم، باش كيجيو كصغيورين. وكندير مقلة شوية كبيرة باش كيسربيوني دغيا. يعني كتحددوا داك القياس اللي بغيتو كتقلبوها في الاخرى، يعني كتسربيكم دغيا، يعني وساهل ماهل دغيا كيوجد في واحد الوقت يعني قليل. نعاودو نقلبو الثانية. صافي غير كتبان لكم كتنشف، كدير هاد الفقاعات بحال هكانيه. صافي كندوزو نقلبوها. صافي كنعاودو نعمرو المقله الثانية، يعني مسربيه دغيا دغيا. معليش هادي جات دايرة ودينا ماشي مشكل، معليش. كتشوفوه بعد ما سالينا الفطائر ديالنا، صافي كملناهم وراهم ساهلين ماهلين، التطيب ديالهم كيجي ما شاء الله اسهل ما يكون، كيجيو صراحة رائعين نتوما كي كتشوفوا، وكيجيو خفاف. هنا كي كتشوفوا بعد ما قدينا في هاد الطبسيل هنا درنا العسل، كنقدموهم بالصحة والراحة، راه كيجيو ما شاء الله، كيجيو رائعين وكيجيو مخرقين وكيجيو خفاف صراحة، كيجيو مفشفشين، كيجيو زوينين، كتقدموهم مع اتاي لوليداتكم وبالصحه والراحة. واللي زار القناة ديالنا اول مرة ما ينساش يدير الاشتراك باش القناة ديالنا تزيد تكبر ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف بزاف، والسلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.